أقول لك بكل صدق ووضوح، وأنا في طريق زيارة الحسين وخدمة الحسين، أنا إلى الآن من أيام أخدم في هذا الموكب، زائر ما يصلي أنا ما شفت. وقت صلاة الظهر يو المغرب زوارنا كلها تصلي، وتسألني شيخنا وين القبلة؟ كلها تصلي، أنا ما شفت. هاي شهادة لله أقولها. اثنين، امرأة مو محجبة بحجاب صحيح أنا ما شفت. كل النساء اللي اجت إلى موكبنا حجابهن إسلامي وحجابهن راقي جدا وفاخر جدا، وبهالأجواء هذه الحارة وإلى آخره تشوف الامرأة بحجاب كامل، يعني كما ذكره القرآن الكريم أو كما أراده الله تعالى في كتابه الكريم وكما ورد في تراث المعصومين عليهم السلام. هذا رأيته بعيني. مشكلة بين اثنين أنا لليوم ما شفت. يعني أتعجب لما البعض ينشر له مقطع هنا يوم مقطع هناك بأمر معين، حقيقة أتعجب. احنا ما نشوف هذا الشيء، وطبعا هاي مو السنة، من سنين، هاي شهادتي أمام الله وأمام الناس من سنين. هذا اللي البعض يحاول أن ينشر أنا ما أشوفه على أرض الواقع، ما أشوفه. بالعالم الافتراضي تلقى بعض الأمور منا ومناك، وهي لذلك أنا نوهت، لكن على أرض الواقع أنا ما قاعد أشوفه.